اخباركم؟ اليوم رح نعمل بوشار. مين رح يعمله؟ طبعا انا. وهلا تشوفوا هون البوشار. هلا انا حطيت بوشار، بعدين يحوح ساخن، حرقت لي ايدي. هلا حطيت انا زيت الزيتون، بنرجع محله. هلا البوشار كمان حطيته جاهز. هلا بتفقع. استنى كويس بايدي. بسم الله. Guys، شو صار؟ حطيت بوشار شو صار؟ وهلا بنحركه. أول مرة بعمل هيك. بعدين نحط على الغاز. كتير حلوة. بعدين هلا لأنه هلا شوي بتفقع، نحط هي هلا من أول غاز. أيوة قوينا. بسم الله. وشوي كمان. بسم الله الرحمن. وبنستنى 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 لحتى يفرقع. يعني بدنا 10 دقائق، أو قصدي بدنا 5 دقايق لحتى تفقع، لحتى الفرع يا بوشار. يلا فرع يا بوشار، بدنا اياك تفرع. يلا شو صار فيك؟ يلا شو البوشار هاي؟ حسسته صار كله زيت، يعني بده شوي لحتى يفرقع. شوفوا شوفوا، فرجيهم فرجوه. Wow، شفتوا من هون؟ إيه ليه ما عم يفرقع؟ ما بده يصير بوشار لأنه كترنا كتير بوشار، ما راح يفرقع. اكتبوا بالتعليقات. حاسسته لسه بفرفع. بلش تفرقع. شوفوا guys، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شوفوا شوفوا، wow شي wow. الريحة يا سلام على الريحة. يا ريت يا ريت لو انتو عنا. شهيتكن مو؟ يا سلام على الريحة، يا سلام. اوه صار بطني، صار بطني ساخن من النار. Wow يا عم تتحرك الطرش كل الزلزال. عم برقص الصوت. Wow صار كله ابيض. خليني اطلع الطاولة شوف شوف منيح. Guys wow يا guys، انا صرت فوق. السلام عليكم. Yo guys، كيف شايفين؟ فرجون صار البوشار كتر. هلا هلا بتطير الطنجرة هيك، هي عم تفرقع. بتطير الطنجرة. ها وقفنا عليهم هلا لحالهم. Guys استوى البوشار عم يفرقع. كا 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 كا. لأنه لسه ما طفينا عليه، بس استوى. بسم الله. بوشار. وشاراي ما نصخني. شو اسمعوا القرشة، اسمعوا اسمعوا القرشة.